اهلا بكم اعزائي مشاهدي قناه الملتقى العربي وبرنامج شارع النجوم. هيكون ضيفنا اليوم النجم عازف الدرامز النجم احمد درمالي. ابقوا معنا. إذاعة التلفزيون، العلاقات العامة، الصحافة، الإعلام الإلكتروني يجتمعون فيه. ورجعنا لكم بعد الفاصل مع النجم احمد درمالي. ازيك يا نجم مصر؟ ازي حضرتك؟ عامل ايه واخبارك ايه؟ الحمد لله. منورنا في قناه الملتقى العربي وبرنامج شارع النجوم. الله يخليك، بالتوفيق ان شاء الله. الله يخليك يا رب. في البدايه هتحب نعرف من جمهورك مين نجم درامز احمد درمالي؟ احمد درمالي عازف درامز من سنين كتير قوي، ويعني حبيت لعبه الدرامز، لعبه كويسه جدا. طبعا اصحابي كلهم شجعوني ان انا اكمل وكده. كملت ونميت موهبتي يعني. طب موهبتك ده كانت بقى من امتى؟ يعني مثلا وانت مثلا عندك كام سنه وانت الموهبه دي موجوده، او انت اكتشفتها ازاي؟ والله حضرتك انا حبيت لعبه الدرامز، يعني هوايه، دي بالنسبه لي هوايه يعني. فطبعا اصحابي كلهم شجعوني ان انا لازم اكمل يعني، شافوا ان انا بكمل كويس في الدرامز فقالوا لي كمل يعني، انت كويس جدا كده وكمل فيه يعني في البدايه يعني هي كانت هوايه وبعدين احترفت؟ بالظبط. طب هي بالنسبه للدرامز يعني فيها ناس معروفين طبعا، مين مثلا الاعلى في الدرامز؟ مثلا الاعلى طبعا العازف الكبير العالمي يحيى خليل. طبعا. طب بالنسبه للنجم احمد درمالي، تقدر تفتكر لي اول حاجه عزفتها على الدرامز؟ اول حاجه من سنين طويله بقى كده وانت بتدندن كده شغال. سنين كده قوي. كانت اغنيه كوكب الشرق طبعا ام كلثوم، اغنيه اسر روحك. جميل. طبعا. ومن عزف الدرامز لمحمد رمضان، النجم محمد رمضان له طبعا مننا كل التحيه والتقدير. خطف احمد درمالي في كليب القمر. كان ايه الموضوع؟ اكتشفك ازاي؟ اتعرف عليك ازاي؟ اختارك ازاي؟ هو حضرتك اختارني ان الكليب اللي هو كليب القمر اللي كان بيعمله كان عايز يعني حد معين، يعني حد معين يعمله، يعني مش اي حد. في بدل عازف في كتير في مصر. فطبعا هو شافني انا الستايل بتاعي هو اللي يمشي معاه. فطبعا راح كلمني وكده وعملنا الكليب والحمد لله. طب هو كلمك في التليفون ولا بعت لك مثلا حد ولا هو جالك بنفسه؟ بعت لي واحد صاحبي كان صديق لي وقال له انا عايز احمد يعمل معاك كليب وكده. فصاحبي طبعا كلمني وعملنا الكليب الحمد لله. طب كان رد فعلك ايه؟ طبعا كنت فرحان جدا ان انا هقابل نجم زي محمد رمضان. وهو بصراحه قمه واخلاق بجد. حاجه يعني ابن بلد زينا، يعني ابن بلد يعني. انا اسمع ناس كتير قوي بيقولوا عليه ان هو متعالي وكده، ولكن بالعكس ده هو ابن بلد جدا وكويس ومحترم وبيحب الناس كلها وما بيكرهش حد. هو كويس جدا يعني. وانا بصراحه بقدم له التحيه من خلال حضرتك لنجم محمد رمضان يعني. طب كان تعاملات محمد رمضان معاكم مثلا في كواليس الكليب ايه؟ بنهزر مع بعض وبنضحك مفيش لا تكبر، مفيش لا خالص. ما يقولكش مثلا انا محمد رمضان ونجم كذا وانت مثلا؟ لا بالعكس. لا ده محمد رمضان يعني مختلف جدا عن ناس كتير قوي بتقول اي حاجات. هو اصلا انا شفتها ان هي مش موجوده خالص. محمد رمضان هو انسان بسيط جدا وكويس جدا ومش متعالي، متواضع جدا وبيحب الناس اللي معاه والناس كلها بتحبه برضه. اكيد طبعا نجم محبوب ومجتهد، وطبعا نجم مجتهد بكل المقاييس. اكيد طبعا. وطبعا شق في الصخر عشان يوصل اللي هو فيه. اكيد طبعا. لان مفيش حاجه بتيجي من فراغ. والله انا برضه بقدم له التحيه وبقول له من نجاح لنجاح يا نجم يعني بجد، ان هو حاجه محترم جدا يعني، حد كويس جدا. ولكن كانت كل معاملاته يا احمد على يعني مثلا على مستوى واحد، ولا كان بيفضل حد عن حد بالنسبه؟ لا ابدا، كله عنده مستوى واحد، مفيش حد احسن من حد يعني. كله بيهزر مع ده وبيهزر مع ده وعادي
وبيضحك ويهزر يعني عادي جدا يعني ما فيش تكبر ولا اي حاجه. ده طبعا معلومات طبعا للساده المشاهدين ان النجم محمد رمضان نجم متواضع جدا، بيضحك مع اي حد في القصر، بيضحك مع كل الناس اللي بتشتغل معاه، مفيش لا علو ولا تكبر زي ما الناس بتتكلم عنه. فله منا كل التقدير والتحيه. خدك من كليب القمر لكليب اقوى كارت في مصر. اكيد طبعا. كان الموضوع نفسه انت قلت بقى ايه يعني انا كده مضيت مع محمد رمضان خلاص بقى كل حاجه يعملها ياخدك مثلا. هو بصراحه يعني راجل بيحب الحب السمر برضه. طبعا راح كلمني وقال لي احنا عندنا اعلان اخو كاتب مصر هنعمله عشان ان شاء الله يذاع في رمضان وكده. فمن غير اي تفكير ولا اي حاجه قلت له ماشي. انا مفيش تردد ابدا ابدا. انا هو راجل انا بصراحه هو يعني انسان يتحب بجد يعني هو كويس جدا يعني. هو دمه خفيف بالظبط وسهل وسلس في التعامل جدا جدا. ما جابلكش كده سيره التمثيل مثلا تروح تمثل معاه مثلا في حاجه او تعمل حاجه؟ والله هو في دماغه بس لسه ما تيجي حاجه كويسه ان شاء الله يعني يبعت لي ويقول لي وانا مش متاخر عنه يعني. انا جاهز الشغل معاه بصراحه قمه يعني متعه قمه ومتعه بصراحه. انت بالنسبه ليك على المستوى الشخصي يا احمد ما حدش جاب لك مثلا اي دور في فيلم اي حاجه مثلا قال لك انت مطلوب مثلا معانا مثلا في فيلم ما؟ لا والله حضرتك جالي كتير بس ما حصلش نصيب يعني. جالك في ورق بالفعل في ادوار بس انت انا بقالي كتير جات بس انا ما كانش في نصيب يعني ان انا بس هو ان شاء الله يعني اول ما تيجي اول فرصه باذن الله على طول يعني ان شاء الله. يعني اول ما هيجي لك دور انت حابه او حاجه انت مثلا شايفها انها من وجهه نظرك هي دي المطلوبه حاجه مفيده طبعا هبدا بيها لان طبعا ده البدايه اللي بيترتب عليه بعد كده كل حاجه. تبقى البدايه صح عشان خاطر الواحد يقدر يكمل يعني. ربنا يا رب يوفقك يا احمد. انت انسان مجتهد وانسان جميل بصراحه يعني. بالنسبه طبعا بحكم العزف وبحكم المهنه بتاعتك الجميله درامز، وسمعت ان ليك اسم مش احمد درامز خالص، ليك اسم تاني. هو عارف انا اسمي اصلا احمد حسن. والناس بقى لقبوا عليا درامالي، كلمه درامالي يعني من كتر ما انا بقى بدور وبروح وباجي وبشتغل هنا وبعمل هنا فسموني يعني حاجه كده بتلف. هو يعني شغل احمد درامالي شغلة نشاط. بالظبط كده صح كده؟ اكيد. بناء عليه سموك درامالي. احمد درامالي. بالنسبه لاحمد انت رايك في الطرب القديم والطرب الجديد؟ انت مدرستك فين في الطرب القديم؟ انا مدرسه طبعا الطرب القديم. لان بصراحه يعني انا ام كلثوم هو يعني هي مطربتي المفضله. تمام. انما الفن الجديد يعني في يعني في مش يعني في الحلو وفي الوحش. طب احنا دلوقتي انت اخترت مثلا الست ام كلثوم مثلا بالنسبه للطرب القديم. طب لو حبينا ان انت مثلا تسمي لي مثلا مطرب او مطربه من الجيل الجديد اللي انت يعني متحفظ او انت دايما تحب تسمعه، نقول مين؟ هو مش من الجيل الجديد قوي يعني نقول مثلا من الجيل الوسط اللي هو الفنانه انغام طبعا. انا انغام طبعا عصرت الجيلين لها طبعا مننا طبعا كل التقدير. انغام طبعا مطربه مميزه جدا ولها لون مميز. اكيد طبعا اكيد طبعا. طب انت يا احمد شايف بالنسبه للفن اللي هو اللي احنا شايفينه دلوقتي شايفه ازاي من وجهه نظرك؟ والله هو شغل المهرجانات والشباب طبعا مع تغيير طبعا الشباب اللي هو اللي طالع يعشق حاجه اسمها مهرجانات. والمهرجانات دي هي ذوقها هو اللي ماشي يعني هي ماشيه والشباب مجنون بيها. بس برضه كل واحد طبعا بيبقى ليه ذوق في سمعه يعني. كل واحد له مثلا وجهه نظر في اللي هو بيسمعه. بالظبط. طب انت شايف المهرجانات ده مفيش وجه مثلا؟ هل كل المهرجانات ما فيهاش كلمه مثلا؟ بصراحه يعني الكلام حتى الواحد ما بيعرفش يحفظه يعني ما يقدرش يحفظه يعني انا لو اتفرجت على مهرجان مثلا ما اعرفش احفظه يعني يقول لي احفظ اغنيه ام كلثوم اقول لك اغنيه ام كلثوم كامله. طب انت كنجم ستار في الدرامز لو حد قال لك مثلا بتوع المهرجانات والله انا محتاجك معايا في فندق ما او في مكان ما، هل هترفض ان انت تشتغل معاه ولا تروح عادي ولا ايه؟ ولا تقول هو ده اكل عيش وخلاص ولازم اروح؟ لا وانا افكر الاول. ليك مبدا؟ يعني اروح ولا ما اروحش؟ اروح ولا ما اروحش. افكر الاول يعني مليون مره قبل ما ارد
الماضي يعني. دايما احمد بنحب يعني عاشرتك في بعض الحاجات، لقيتك عنيد في بعض الحاجات، فعندك صفات يعني غريبه شويه او قويه، او زي ما احنا بنقول مثلا ايه بالمخ الصعيدي كده بتقفل يعني. فانت ايه الصفه اللي تخليك مثلا تقفل فيها؟ حاجه يكون انت بتحبها مثلا كده، حاجه ما بتحبهاش. يعني انا حضرتك لما مثلا بكون شغال و بلاقي مثلا المطرب مثلا بيطلع كده او كده، دي حاجه بتضايقني. بخرج يعني عن النص بيخرج عن النص في الاغنيه، او ما بيكونش مثلا بيغني كويس يعني، مش لكن انا انت مش مبسوط منه. مش مبسوط منه، ببقى شغال وانا مش مبسوط منه يعني. مش ببقى اصل الواحد حضرتك يعني ايه بيشتغل، لما بشتغل على الدرامز شغلي بيطلع، هو بيوصل لي شغله بصوته واحساسه ليا، عشان ترد عليه بنفس الاحساس، عشان عليه بقى احلى شغل يعني. تمام. طب صفه مثلا انت بتكرهها يا احمد في حياتك؟ والله بكره الكذب والخيانه، يعني دول بتهيألي حاجتين مش كويسين خالص. طب انت على مسيرتك الفنيه يا احمد في السنين الطويله ديت، مع ان مش سنين طويله، انا شايفك لسه صغنون يعني ما شاء الله عليك، موقف او موقفين اتعرضت لهم وانت في فرح، وانت في نادي، وانت في مكان ما، موقف او موقفين خلوك تخرج عن شعورك؟ يعني هو في الموقف كان موقف قديم جدا، فرح بلدي واحنا شغالين الفرح، العرس والعروسه قاعدين في الكوشه وشغالين تمام 100 وكل الناس بترقص وبتغني وفرحانه. نفاجئ بالعريس ان هو بيرمي اليمين على العروسه في الكوشه. ده في قلب الكوشه، في قلب الكوشه راح رمى عليه اليمين وراح نزل على المسرح روح. ده حقيقي؟ ده حقيقي، ده كان من الحاجات اللي الواحد ما ينساش طبعا يعني في الافراح. طب موقف العروسه كانت ايه؟ يعني طبعا قاعد بتعيط بقى وما قاعد يطبطب عليها فعلا موقف يعني ما يتنسيش بصراحه. ما هيتنسي فيه المعروف ما يتنسي. بالنسبه لاحمد درامالي، لو حبيت توجه رساله دلوقتي لحد عزيز عليك. والدتي طبعا اقول لها ربنا يديك الصحه. ربنا يديك الصحه يا ام احمد. ربنا يديك الصحه يا ماما، ويخليك لينا، ويا رب كده العمر طويل ليك ان شاء الله. ربنا يخليها لك ويبارك لك فيها يا رب. وطبعا قبل ما نختم حلقتنا، عايزين من النجم احمد درامالي كلمه في حب مصر. طبعا بقول ربنا يحفظ مصر، ومصر دي احسن بلد في الدنيا طبعا، عالميا ودوليا وكله، دي مصر دي احسن بلد في الدنيا. واقول لها يعني اقول للناس ادخلوا مصر بسلام امنين. وتحيا مصر طبعا. تحيا مصر طبعا. اكيد طبعا. انا طبعا في نهايه حلقتنا كان معايا النجم الجميل صاحب البشره السمراء اللي اختار محمد رمضان دونا عن العازفين، او العازفين هو عازف الدرامز ده، عازف ولا عازف صح؟ دونا عن العازفين في مصر اختاروا النجم محمد رمضان. اكيد ما اختاروش من فراغ، اكيد شاف فيه ان هو انسان فنان. وفي نهايه حلقتنا بختم مع النجم احمد درامالي وبقول لك شرفتني ونورتنا في برنامج شارع النجوم. تسلم حضرتك، ومتبسطين ان انا شفت حضرتك النهارده وكان ليا لقاء مع حضرتك يعني. لا ان شاء الله يكون لنا لقاءات بعد كده كتير طبعا. ان شاء الله باذن الله. باذن الله. وبكده تكون انتهت حلقتنا، بقول لكم تصبحوا على خير.